السلام عليكم وعلى كل اللي بيشوفونا. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله انا قلت اديكم فكره عن العصافير بتاعتي اللي بربيها، وبنصح كل سيده وكل بنت تربيها، لان دي بسم الله ما شاء الله تربيتها جميله جدا وانتاجها برضو كويس على فكره. كفايه ان انت بس عندك كده الجمال ده في البيت. بصوا كل ده الانتاج قليل. بسم الله ما شاء الله الالوان وجمالها كل دول. بصوا سبحان الله باباهم بياكلهم. سبحان الله شفتوا الحاجات الصغيره جميله ازاي؟ ودي مامتهم واقفه بتتفرج. بصوا صغيرين هما خايفين طبعا من الكاميرا. انا كنت عايزه اوريكم هما بياكلوا. دول برضه صغيرين خالص. هوريكم بقى مامتهم واقفه على الباب ازاي هتتجنن عليهم. سبحان الله شفتوا؟ شايفين مامتهم واقفالهم ازاي؟ خايفه عليهم. سبحان الله اهي مامتهم اهي. شفتوا خايفه على الصغير ازاي؟ بصوا بسم الله ما شاء الله. يعني والله التربيه دي يا جماعه عالم تاني خالص. مامتهم اهي. بصوا الجمال بسم الله ما شاء الله. شوفوا باباهم بياكلهم اهو. باباهم بياكلهم ومامتهم بتتفرج. هم حلوين. مامتهم فوق بتلعب. اجمل حاجه في الدنيا انك تشوف العصافير كده وهي بتكبر قدام عينيك. محرمين. شفتوا اللي حران ده؟ هو نايم جوه محران خالص. هو جو الحر بيتعبهم. يا رب كده الفيديو يكون عجبكم، وما تنسونيش بقى في الشير واللايك.
جدا، عارفين ان انا بصورها.